كيفكم؟ شو الاخبار؟ رجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم راح نسوي لكم فلوج زيتون بورنو هون بتركيا بمنطقه اسمها ساحل زيتون بورنو. هاكم الشعرات منكوشات بزيتون بورنو. الساحل كله قوارب وراي انتم شايفين وخيول. وراي هنيك في شقق ما مبين معكم هنيك. ف شو اسمه يعني منطقه هي خلينا نقول منطقة راقية يعني بزيتون بورنو، منطقة راقية بزيتون بورنو كلها يعني اسمها بنايات فخمة يعني. وهون في سفن ما سفن واحد بده يروح كذا، بس طبعا هي أرملة خاصة يعني. هي يعني إذا واحد له هون قارب مثلا، إذا واحد هون له قارب بيحسن يفوت على الأرملة، ما لك قارب ما بتحسن تفوت لهون. فلأنه معلمنا له هون سفينة يعني قارب هنيك. في التركي كمان اسمه طركان آبي. شو هذا يا طركان آبي؟ هذا طركان آبي هو. سلام عليكم. تركي. وهذا الشاب رفيق كمان تركي اللي وراي، هذا الشاب. شو اسمه؟ اللهم صل على محمد. فهون الواحد اللي له سفينة بيحسن يفوت على الأرمن. اسمها زيتون بورنو الساحل. طبعا معلومين انه مسجل هو هون وبيعرفوه، وهي بياخذوا له 15 ليرة باليوم على وقفة السفينة. اما لغير عالم بياخذوا ب 1500 هيك شيء، او بالسنة حتى بالسنة كمان. خليكم مع الفيديو، اسحبوا اللايك والشير والسبسكرايب، تابعوني على الانستغرام وخلينا نوصل 5000 مشترك على اليوتيوب. ونحن بلشنا بايام رمضان، فهلا اجيكم شوي صوركم شوي. خليكم مع الفلوج. Tarkan abi. O bizim Tarkan abi. Tekneye konulan video. Tarkan abi senden şimdi YouTube'dan ne sormak istiyorsun? Herkese selam. Herkese selam. Güneşte hiç şu gözükmüyor. Şimdi mübarek olsun. Gözükür. tamam. عملكم رمضان مبارك عليكم. وهلا بنشتغل بالسفينة وإن شاء الله هيك بس تزبط بنعمل فيها جولة بالصيف إن شاء الله. خليكم مع الفيديو. انتم شايفين وراي هون السفن ومع السفن والجو حلو اليوم شمس. لا طبعا هيك تاخذون هيك الشعرات مالكوشات لأنه صايمين دنيا رمضان صايمين وكلش ما عم غسل عشان الشوب لأنه في كثير شوب. طبعا هون في قسم للعائلات وقسم للشباب العادية يعني. مثل هون وراي في أكبر الحمامات اللي يغسل وشه واحد يتوضا كذا. في يعني هيك واحد يتوضا عشان يصلي. هون مغاسل وهيك شيء. فبعد شوي رح اجيكم الغرف محل العائلات. وخليكم معكم. طبعا هاي السفينة تبع المعلم عم نسوي له اياها عشان ينزلها على البحر. نسوي له هون نبخ له هون بويا، سوينا له هون زنبار على الطرفين حفيناهم، هلا بنبخهم بويا. وهون ركبنا هاي اللي فوق، بعدين نركب له ازاز وجام وهيك شغلات الازاز عشان تطلع وهي كبيرة من هون. هاي طولها. وهون هيك بيجي عنا بعدين البحر كلياته. هون البحر كله. هنيك الغرف طبعا هنيك الغرف محل ما شو اسمه للعائلات وللاشخاص. هنيك في طبعا مخدمه هون الحين تبع للدوله يعني. هون في اكل ما اكل، في اصطادوا سمك، في اسمه ده كافيهات هيك شغلات في يعني بوفيل يعني مثل شاي قهوه هيك شغلات. هونيك البحر هونيك مجمعات السكنيه وشي حلو. ويعني طيور وما شغلات حلوه. هاي السفينة طبعا هون من جوا. هاي هيك هون بيسع شخصين بس مكركبة لسه تظبيط. هون في هيك دراج. وعنا هون هيك بس ركبوا الازاز بيطلعوا هيك السفن. وهاي هون محل القيادة. وهي هيك لسه من جوا مكركبة عم نساويها لسه بعد عم نساويها. طبعا هدول غرف محل السكن وما سكن هدول الغرف. طبعا محل السكن عائلية، غرف عائلية وهيك شيء. طبعا هون خلص نهاية الفيديو. نصحتنا اللايك والشير والسبسكرايب وتابعوني على اليوتيوب، تابعوني على قناتي على اليوتيوب.
فخير وسهر بات ل 5000 مشترك، بشوفكم على خير.